بالوعرة. مساء الخير مشاهدينا ومرحبا بكم في الوعره. شمسو DZ Joker هبلتني، donc اليوم قررت باش ندير لك انت الوعره وانت اللي نبيجيك. تعرف شكون جبت لك؟ Le roi de la caméra cachée. اليوم معنا في الوعره مراد خان، مرحبا بك. خير، الله يسلمك. على كل حال انا كي حيرتيني، شمسو هبلك ولا يدير caméra cachée. شوف نقول لك حاجة شمسو، والله ماني طلقك ونحبك نموت عليك، قسما بالله ماني طلقك. ورولي par exemple عفسه لازم يخاف، انا ما نعرف حتى حاجة. وريني كاش عفسه هكا. وريني، شوف بالعقل. ها 5 6 7 hop. لا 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 لا، c'est bon c'est bon c'est bon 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 bon. Risque. لا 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 لا، مانيش حاب انا. هو شمسو نحبو، لا لا ماشي لهاد الدرجة. C'est bon c'est bon. هيا انتم، هيا يا جماعة، هيا نوجدوه. اروحوا. انت دير في دماغك باللي انت راح تقاطع الواحد، ما نسحق حتى عفسه باش يفيق لنا. هكذا جبد موس اضربني هنا. شوف ماشي تاع حليمة، اضرب اضرب هنا. لازم نخلعوه كي يشوفني بالدم وكدايا، هنا نخلعوه. انت دير caméra cachée، دوك نوريك caméra cachée شحال. جماعة تكلوا على ربي، هيا. L'émission تاعنا واسمها دير دوره مع مراد. Normalement نديرو جولة وتحكي لنا شوية على لك حياتك الفنية. مراد قلبي ومعمر، نحكي لك كل شيء اخويا. معمر قلبك؟ اه معمر. عاود بدلوا الاسم، سميها رزقي ولا. يا خويا قلت لك l'imagination والاصرار. Donc les jeunes اللي راكم تسمعوا فيا، انا ثاني jeune كيما نتوما ونفهمكم. Donc خاوتي انا نقول لكم حاجة، لازم الاصرار، لازم ما تحبسوش، ما تعياوش. انا parce que صارت لي نقول كرهت نحبس، كاين ناس يصابوطي وكاين ناس. هيا قول لي كي ما تخافش منها. اخاف حاج مراد، مهبول انت. انت ما تخاف؟ لا لا مانيش انا تمسخر. نقول لك، انا نقول لك احمد بالك بالك. هذه هذاك تاع دراري، هذا حرام يا خويا، شوف. مراد هذه ماشي دار. اطلع اطلع اطلع، انقلع انقلع انقلع، marche arrière marche arrière. علاه؟ Marche arrière marche arrière. نحو الحجرة، اش بيك؟ دراري يا شمس، وش بيك؟ هذه تاع دراري، وش بيك؟ الحال كيفاش جات الدراري يجوا يحطوا هنا، سبحان الله، شوف. مراد. وجاه وجاه. طلقني. ما ضربش يا اخو، هاك التليفون هاك التليفون يا اخو. مراد يا مراد. شبه شبه. ويا وشنو هذا؟ وشنو هذا؟ لا اله الا الله محمد رسول الله. روح شوف روح شوف روح شوف. وشوف انا portable ديالي، عيط la police ولا les pompiers. هاي ما تمسوش ما تمسوش ما تمسوش ما تمسوش. عيط ورا التليفون تاعي، اعطيني التليفون تاعي. عيط عيط les pompiers، عيط la police ولا عيط. لا اله الا الله محمد رسول الله. غير ما تمشيش نجرو يا خويا. شمسو شمسو، لا اله الا الله محمد رسول الله. شمسو، وش ça va خويا؟ انا نقصرو برك خويا. ما كاش كاع réseau، حنا عندنا réseau يا خويا. شمسو خويا، شمسو. كاش ما كاش réseau. شمسو، هاني هنا خويا، هاني هنا، هاني هنا. شمسو شمسو، répondez لي، répondez لي شمسو. حكمناك مراد. ها؟ حكمناك بالواعرة، caméra cachée مراد. ها؟ Caméra cachée الواعرة مراد. انت le roi تاع la caméra cachée، بصح ما كنتش راح نسمح في شمسو باش نخليه لك الضحيه. انت هو الضحية تاعنا والضيف تاعنا وحكمناك الواعره. نحيدك نحيدك نحيدك، روح روح، نحيدك شمسو، نحيدك. ياك تحكم نحكمك مراد، normal. قلت لك شمسو نحيدك. سمح لنا مراد. اسمح لنا مراد. مراد يا خويا، علاش تلعب؟ علاه علاه؟ لا غير نحبوك. مراد، درت neuf caméras cachées، دوكا حسيت الناس واش حسوا وبكيتنا اليوم. الله يسترك مراد، الله يسترك. Bravo. Bravo à toi مراد، الله يحفظك. Bravo bravo. Coupez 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 coupez، ومن بعد كي يريح يهدر. زوج عديان يا، وانا حسبت زعما راح نبيجيك. ايوا. واش راح نقول لكم، حكموني جابوني ضربني بالوعره كيما يقولوا، mais حاجة اللي غابتني على بالها باللي ما نحبش على النساء اللي يحقروهم، وشمس الدين حقرها، donc زعما داني النيف، إيه ما يزيدش يديني النيف من اليوم. واش راح نقول لكم؟ على خسرانة على كاع نساء. لا هو شمسو دي الفكرة تاعو. الفكرة ديالك. انا حبيت قلت لها parce que مراد معروف ب les caméras cachées ويحب كي تقول له كي يجي واحد. لا لا، bonne. سميناها bien كي سميناها الواعره. الواعره. هذه ماشي واعره، هذه. هذه تقتل. هذه كينغ كونغ هذه، ماشي واعرة. مراد، حنا والله غير تشرفنا بك و ça fait plaisir كي جاز معنا مراد، و ça fait plaisir ثاني كي حكمناه بال double. Ah oui. Donc يعطيك الصحة هذا مراد. حاجة تاع حكمتوني ولا مش حكمتوني بلي griffes يا خو. يعطيكم الصحة. كل مشاهدينا صحة رمضان وما واش نقول بيشوفوا. لكم، صحة رمضان، تصوموا بصحة والهنا إن شاء الله، كل عام وأنتم بخير والأمة الإسلامية كاع بخير إن شاء الله. نزقر.